السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم مرة أخرى على قناتي. كنرحب بكم بالمشتركين الجدد، كلكم ألف شكر لكم. اليوم كنقترح عليكم كيك بالكراميل، كتجي رائعة وبسيطة، ودائما حنا العيالات كنقلبوا على البساطة. وإلا بغيتوا تعرفوا على المقادير والطريقة ما عليكم إلا تتابعوا الفيديو من الأول حتى الأخير. خليكم مع المقادير. المهم ندوزو للمقادير. عندنا كاس تاع الزيت، وانا راه ديما كنعبر لكم بهذا الكيسان حيت هما عندي قياس كاس العنبه. اللي عنده كاس العنبه يعبر بها. هنا عندي كاس تاع الزيت، كاس تاع الحليب، عندي كاس تاع سنيده، 3 ديال البيضات، وجوج ديال الفلون كراميل اولا البنان اولا الفريز. النكهه من الاختيار ديالكم. حيدوا الفاني حيت الفاني ما كيعطيناش شي نكهه الكيك باش يجي الكيك مختلف. المهم هاد النكهات هادو تاع الفلون يمكن لكم تختاروا النكهه اللي بغيتو ولا اللي كيحبوا الاطفال ديالكم اولا اللي كتفضلوها نتوما. المهم انا هاد المره جربتها بجميع النكهات. هاد المره غادي ندير فلون كراميل. وعندنا جوج ساشيات تاع خميره كيماويه اولا كيكين باودر. هادشي اللي عندنا في المقادير. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير، وانا كنهضر وانا كنوريكم الطريقه. هي طريقه جد بسيطه جدا، ما فيهاش شي تعقيدات. كما العاده موالفين معايا نشدو الخلاطه ديالنا. غادي نحطو فيه الحليب، غادي نديرو سنيده ولا السكر حبيبات، غادي نديرو الزيت، وغادي نديرو هاد جوج تاع الفلان. انا كل مره كنجرب هاد النكهه. في الحقيقه جميع النكهات زوينه كما قلت لكم، غير الفاني حيدوه حيت ما الفاني موالفين كنديرو طانون تاع الفاني، كنديرو لي كيك بنكهه الفاني، ولكن هذا كيجي مختلف بهاد. انا كل مره كنجرب نكهه. وديال البنان حتى هو كيجي خطير بالنسبه للناس اللي موالفين، اللي موالفين اللي عزيز عليهم البنان اولا النكهه ديال الموز. فديال الموز حتى هو كيجي خطير في المذاق الصراحه. غنديرو هاد جوج ديال الفلون. هانتوما تابعوا معايا الطريقه. غادي نحيدو هاد الشيء كامل باش تعرفوا كيفاش. غادي نحيدو هاد الشيء كامل، غادي نخليو الخمارات او البيض ابخي، وهاد الشيء غادي نحيدو. غادي نسدو هنا. تابعوا معايا الطريقه. المهم دابا غادي نخلطو وغادي نوريكم حتى كيفاش غادي تخرج الكريمه ديالنا. المهم انا غادي نخلط دابا. ها هي كنحصلوا على واحد الكريمه اللي هي ثقيله. غنشدو داك الكاس اللي كان فيه الحليب ماشي مشكل، غادي نقصو منه. غادي نجيب واحد الملقه. نقصو منها. هذا هو الكريمه باش غادي نزينوها. هي هذه تزينها منها. نقصوا الكاس. كتجي واحد الكريمه عاقده. شوفوا كيفاش كتجي واحد الكريمه عاقده،
واحد الصوص واعره الصراحه في المذاق. هذه دابا غادي نحتفظوا بها في الثلاجه حتى يوجد الكيك ديالنا. نكملوا المقادير ديالنا والطريقه، وهذه غادي نحطوها في الثلاجه وهانتوما معايا. المهم هذه واخا كتبقى هكا قليله غنزيدوا عليها البيض وغادي تجي هي هذيك. شتي واخا كتبان لكم هنايا ديك الكريمه اللي بقات ثقيله وقليله، ولكن ملي نزيدوا عليها البيض غادي تجي هي هذيك. نزيدوا 3 البيضات، الا كانوا كبار يمكن لكم ديروا غير 2. غادي نعاودو نسدو تاني ونخلطو. دابا غادي نخويها في المول اللي غادي نخلط فيه الكيكه. غادي نخويها هنا. دابا نزيدو عليها الدقيق، كنغربلوه شويه بشويه. ضروري واخا يكون الدقيق مغربل كنعاودو ليه هكا. التغربيله هذه ملي تنبغيو نديروه في الكيك باش كيجي الكيك ديالنا مهوي وخفيف. ما غاديش نقول لكم القياس ديال الدقيق حيت الدقيق فيه انواع، كاين اللي تيشرب كاين اللي تيشربش. نقول لكم كاس ولا 2 ما نقدرش. المهم الخليط كيجي بحال كيكه عاديه. هاد الكيك تيعجبني الصراحه حيت ديك الكريمه كتجي واعره زوينه وما كتقلبيش مازال على باش تزيني الكيك، وكيجي خفيف ومذاق مختلف. كنتمنى انكم تجربوه. مازال غنزيد الدقيق. داكشي علاش قلت لكم الدقيق عين ميزان. وهذا غنزيدو وغنزيد عليه دوك 2 ساشيات تاع الخميره. حتى في الوقت ما كيديش الوقت بزاف، حيت كتجمعي كلشي في الخلاط وكتنقصي داك الكاس وكتكملي دغيا دغيا، وحتى في الطياب دغيا دغيا كطيب، كتشدش الوقت. هي ما تكثروش ليها الدقيق تجي ثقيله بزاف. هذا القياس راه هو هذاك. تنوريكم القوام ديالها بالمعلقه. نخلطو مزيان باش ميبقاوش ليا دوك الكويرات ديال الدقيق. نجيب المعلقه باش نوريكم القوام ديالها. هذا هو القوام تاع الكيك. ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف بزاف، ما يكونش ممكن يتقطع. غادي كما العاده المول يكون مدهون بالزبده والدقيق. انا درت هنايا المقله الثقيله كتجيني فيه زوينه وما كتجينيش منفوخه بزاف طالعه. ما كنحملش انا الكيكه تكون طالعه بزاف. المهم يمكن لكم ديروا المول اللي يعجبكم، ولكن غير يكون داير. فهو كتجي في هذاك المول يكون داير. انا كنستعمل هذه ملي كنطيب هذه الكيكه ديما كنديرها في هذه المقله هذه كتعجبني. ما كنحملش انا الكيكه بحال هكا اللي غتكون فيها صوص اولا شي حاجه تكون طالعه بزاف. هذه
هذه كتجي هي هذيك في القياس. كنخويو الخليط ديالنا، وديما ملي كتبغي تخوي الكيكه كتطلع يديك باش الكيك ديالك تيكون مهوي من الوسط. هذه استيس اللي ممكن تنفعك. صافي كما العاده غندخلوها للفران طياب عادي العافيه من التحت حتى كتطلع لينا الكيكه ديالنا. والا بغيتي تحمر كتهبطيها لتحت، اولا كاين اللي كتحمر ليها الكيكه وهي الفوق تطيب وتحمر ماشي مشكل. المهم طياب عادي جدا. من بعد نتلاقاو بعد ما طيب نوريكم طريقه التزيين ديالها. المهم البنات، ها هي بعد ما طابت ها هي باقا دافيه. من الاحسن هاد الكريمه نديروها ليها وهي باقا دافيه، وكنتكوها بحال هكا باش ديك الكريمه تدخل لينا لداخل وكتشرب بحال هاد الشكل هكا. نتكوها مزيان كما قلت لكم وهي مازال دافيه. صافي دابا غادي نديرو ليها هاد الكريمه هادي. ها هي تنوزعوها مزيان. جربوها بالكراميل، جربوها بالموز ولا البنان وحتى الفخيز. كما يمكن لكم تحطوا الفواكه فوق منها بحال درتي مثلا الفخيز، ممكن تزينيها بالفريز الا كانت الوقيته ديالو كان موجود. يمكن لك تفنني فيها كما بغيتي. دابا انا غندير لها غير الشوكولاط من الفوق. انا غادي نوجدو ونرجع لكم. ها هي انا غادي نزينها بهذه الطريقه عادي، وانتم حرين في التزيين، كل واحده كتفنن فيها كما بغات. ندير لها بحال هذا الشكل هذا. البنات حتى هاد الشوكولاط فراه من الكريمه هزيت نقصت شويه من ديك الكريمه وزدت عليها الشوكولاط دايب، هو باش زينت. بحال هكا كنعمروا البلايص الخاويين. صافي ونديروا ليها التزيين بحال هكا كما قلت لكم. كل وحده كتزين وكتفنن فيها كما بغات. انا درت لها الطريقه، كل وحده دير ليها الشكل اللي يعجبها. هكا تجي كيكه راقيه وزوينه. كنتمنى انها تعجبكم. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم ولي كومونتير. انا نقربها لكم الكاميرا باش شوفوا كيفاش كتجي البنات. كتجي واعره وزوينه. كما العاده نقطع لكم واحد المورصو باش تشوفوا القوام ديالها. بسم الله. ها هي شفتوا كتجي طالعه، واخا درتها في هذيك المقله كتجي طالعه وزوينه.